اليوم غادي ن partager معكم mousse au chocolat ما فيها لا بيض بواحد الطريقة سهلة رائعة وزوينه بزاف ومقادير متواجدة في كل بيت. اجي تشوف معايا هنا، شوف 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 شوف، الله الله الله، شوف لي هاد la mousse هادي. بسم الله. ناخذ Moulinex 200 غرام ديال الروز ونخوي 100 مليلتر ديال الحليب ولا ربع كاس، معلقه كبيرة ديال ال vanille، 150 غرام ديال الشكلاط دايب، ونزيدو على الروز. نديرو في الخلاط ديالي ونطحن مزيان، نطحنو مزيان مزيان في Moulinex حتى يعطيني هذا القوام هذا ديال la mousse au chocolat. ناخذ واحد الزلافه ولا واحد ال moule فاش نديرهم ونخوي فيها la mousse ديالي. ناخذ واحد 100 غرام ديال الشكلاط دايبه ونديرها من الفوق، نغطيها مزيان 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 وندخلها للثلاجه تبرد من نص ساعة حتى ساعة المكان. بعد ما برد نديرو عليه ال poudre cacao من الفوق. شوفوا لي هاد la mousse هادي، راكم ما غاديش تشبعوا منها. شوف على texture كيجي فيها وفيها واحد المذاق خطير. اول واحد غادي يذوقها الوالده. بسم الله. بسم الله. ذوق ذوق ذوق. يعطيك الله الصحة. يقول هاد الشيء لذيذ. بالروز، mousse au chocolat بالروز. مشينا في بلاد الروز. بلاد الروز، اسي خصنا نصوبوا الروز.